السلام عليكم ورحمة الله. معكم أمل حسن، قناة أوبن بوفيه. طبعا الشتاء يعني مخبوزات. فإيه رأيكم نعمل خبز البريوش؟ ده هو نوع من أنواع الخبز الفرنسي، بس هنعمله النهاردة بطريقة مختلفة شوية. وطريقة الإعداد نفسها بتاعة التشكيل هتبقى فيها اختلاف، بحيث يطلع معانا هش وكريسبي بالشكل اللي احنا شايفينه ده. تابعوا معايا لنهاية الفيديو علشان ما تفوتوش أي تفاصيل. يلا بينا نبدأ. معايا كوباية مية دافية، بضيف لها معلقة صغيرة سكر ومعلقة كبيرة ونص خميرة فورية. طبعا علشان بس احنا في الشتاء فانا زودت الخميرة شوية، لكن لو انت بتشتغلي في جو حر كفاية قوي معلقة كبيرة. بتغطيهم وتسيبيهم 10 دقايق. هتبدأ الخميرة تعمل رغاوي كده، تعرفي ان الخميرة صالحة للاستخدام، فعالة وكويسة. وابدا اجيب الدقيق. مجموع الدقيق اللي انا استخدمته 4 كوبايات و3/4، بس انا شايله جزء منهم هلم بيه العجينه في الاخر عشان محدش يتلخبط. ضفت لهم ربع كوبايه زيت وذره ملح، ومعايا هنا بيضتين فاصله واحده. هاخد الصفار بتاع بيضه، يعني هدهن بيه، وهستخدم بيضه وبياض بيضه. بضيف لهم باكوين فانيليا، وابدا اضيف الخميره. طبعا لسه في نص كوبايه ميه هنستخدمها. هنلم بقى العجينة، بضيف لها 4 معالق صغيرة سكر، معلقتين كبار لبن بودرة، وابدأ اضيف باقي المية. دايما واحنا بنعجن اي مخبوزات نخلي جزء من الدقيق على جنب نلم بيه العجينة. معايا هنا معلقتين كبار زبدة. بتدفي الزبدة علشان تمتزج معاكي بسهولة، او تخليها كريمي كده علشان تدخل معاكي بسهولة في العجينة، ما تخليهاش جامدة هتتعبك. فبتبداي بقى تلمي العجينه تلمي الزبده كده، ونبدا ننزلها على باقي الدقيق. ممكن تحطي طبعا باقي الدقيق في نفس البوله، بس طريقه العجن دي كده مريحه اكتر. بتدخلي باقي الدقيق حوالي 3/4 كوبايه او كوبايه، شيليها على جنب. علشان طبعا انواع الدقيق بتختلف، ممكن ما تحتاجيش الكوبايه كلها. هوريلكم انا مستوى العجين ازاي، علشان برضو محدش يزود دقيق اكتر من الكميه اللي انا قايله لكم عليها. يعني انت ممكن تستخدمي كمية اقل من اللي انا بقولك عليها دي. لكن حاولي هوريلك مستوى العجينة بحيث ما تزوديش، لان هي بتبقى طرية، شايفة؟ طرية، وده بقى معناه ان انت محتاجة عجن. فكل ما تعجني اكتر كل ما تلاقي العجينة سابت ايدك. مش محتاجة ان انت تزودي دقيق في المرحلة دي، محتاجة عجن بس. طبعا لو في عجان ضيفي كل المكونات في العجان مرة واحدة واعجني. لكن لو مفيش عادي جدا، الموضوع سهل قوي. بسيبها بقى بعد ما اتاكد خالص ان هي سابت ايدي مش بتلزق، بغطيها وبسيبها حوالي ساعه لغايه ما تختمر بالشكل ده. طبعا في الشتاء ممكن تطول شويه. بيلي ايدك شويه زيت، ونبدا نشكلها بالشكل بقى بالاشكال اللي احنا هنشوفها مع بعض دلوقتي. نبدا نحط زيت ونفرد، ده هيسهل علينا الفرد. هنفرده مستطيل حوالي 40 في 35، 40 سنتي في 35، وادهنه زبده بقى كله. معلقتين زبده كريمي، واطبقه بالشكل اللي احنا شايفينه ده، تلت وتلت. وادهن برضو الطبقه دي تاني زبده. وممكن في الوقت ده ارش معلقتين صغيرين سكر، هيخليه كريسبي شويه معايا. مش حابه انه يبقى كريسبي، عايزاه يبقى طري، ما تحطيش المعلقتين السكر. وبرضو مش هنحط السكر اللي في النهايه لو انت مش حباه يبقى كريسبي. بعد ما دهنا الزبده بدخله التلاجة حوالي نص ساعة علشان الزبدة تجمد جواه، ونبدأ نفرده يبقى سهل معانا. الزبدة اللي انا استخدمتها في الدهن 3 معالق. بصوا جمدت جوه. ببدأ اطبقه تاني بعد ما فردته شوية، واطبقه طبقة تانية من غير زبدة بقى. الطبقتين اللي هم في الاخر دول من غير زبدة. وبرضو ابدأ افرده واقطعه حوالي 10 مستطيلات على حسب حجم القطعة اللي انت عايزاها. لو عايزة حجم اقل ممكن تقطعي ب1 سنتي كفاية، لكن انا هقطع كده مستطيلات حجمها زي قد صباعين بالشكل اللي احنا شايفينه ده. لو حد عنده اي استفسار في اي وقت عن اي حاجة في الفيديو ده او اي فيديو تاني، يكتب لي في التعليقات وانا هرد عليكم علشان تعملوا الوصفة وانتم مطمنين. خاصة كمان الوصفات بتاع الكيكات، عايزاكم تجربوا كل انواع الكيكات اللي انا بنزلها لكم. وصفاتها مظبوطة جدا. كيكة البرتقال الاخيرة لازم تجربوها، وصفتها تحفة. بصوا ازاي احنا بنمسك المستطيل ده ونبرمه بالشكل ده كده، ونلفه. خلي الجزء ده من تحت، حاولي تدخليه في الوسط. هيعمل معاكي 10 قطع بالحجم اللي انت شايفاه ده. حابه الحجم اقل بس هتبقى كريسبي اكتر، لان انت كده هتبقى يعني لو بقت رفيعه اكتر من كده هتتحمص اكتر وهتبقى كريسبي اكتر. فالحجم ده كويس جدا. الصينيه اللي هنستخدمها
تكون مدهونه، ادهنيها دهنه سمنه كده علشان ما يلزقش، ما تلزقش على ان طبعا احنا حاطين جوه سكر وزبده فما يلزقش تحت. او هتستخدمي مفرش سيليكون خلاص، بس خلي بالك مفرش السيليكون ده على فكره بيحمر الجزء اللي تحت ده بسرعه جدا. بنسيبها تختمر تاني حوالي تلت ساعه تاني على حسب بقى الجو اللي عندك. سيبيها لغايه ما تلاقيها شكلها كبر بالشكل ده. فاكرين بقى صفار البيضه؟ هنضيف لها معلقه صغيره لبن. صفار البيض ده لازم يتغطى ويتشال في التلاجة لغايه ما نستخدمه. ونحط لها باكوين فانيليا، لازم نزود الفانيليا علشان ريحه المخبوزات ما تبقاش فيها زفاره، فزودي الفانيليا شويه. وندهنها بقى كلها بالصفار البيض ده، بيدي تحميره حلوه جدا للوش مع رشه السكر اللي هنرشها. لو حبيتي يعني الوش يبقى كريسبي هنرش رشه السكر، ما حبيتيش خلاص مش مهم ما تستخدميهاش. شايفين بقى اي نقط نزلت معايا دي لازم اشيلها بمنديل مطبخ علشان ما تتحرقش برضو وتعمل ريحة مش كويسة. فشيلي اي حاجة نزلت تحت عندك في الصينية. مع رشة السكر دي ممكن كمان نستخدم زبيب، لكن لو انتوا هتستخدموه في حوادق ممكن نستغنى طبعا عن رشة السكر. بدخله بقى الفرن على درجة حرارة 190، بياخد معاكي من حوالي من 20 ل 30 دقيقة. في اخر 5 دقايق بولع له الجريل، بس يكون بعيد هو عن الجريل شويه، الصينيه تكون بعيده بحيث ان ما يتحرقش عشان احنا حاطين سكر برضو هيتحرق بسرعه. فنخلي بالنا ونتابعه. بصوا ازاي كريسبي جدا وهشه قوي. هفتح لكم كمان واحده من جوه دلوقتي وهوريها لكم. بس عايزه اقول لكم على حاجه، لو انت هتستخدمي المفرش السيليكون خلي بالك. بصي المفرش السيليكون بيحمر بسرعه اكتر من اللي على الصينيه، فانت تقلبيها اثناء ما بعد ال20 دقيقه كده تبتدي تقلبيها وتشوفيها. لو احمرت خلاص تولعي لها الشوايه. ده برضه هوريكم شكله من تحت، شايفين ازاي لونه افتح شويه. فدرجه اللون اللي انت حباها، اللي بيحمر شويه ده بيبقى كريسبي اكتر. لو عايزين نحافظ عليه طري طبعا بنحطه على طول، بنغطيه على طول مجرد ما بيطلع من الفرن تغطيه علشان يبقى طري معاكي. عايزه كمان تحتفظي بيه فتره فبتحطيه في علبه في الفريزر بس في نفس يوم الخبز علشان يقعد معانا فتره. بيتقدم بقى مع المربى البيتي. ما تنسوش تشوفوا المربى البيتي دي، هسيبها لكم في صندوق الوصف. انا عندي الولاد بيحبوه مع العسل الابيض والجبنه الكريمي. وممكن على فكره تعمليه جنب الشاي او القهوه، مش محتاج اي حاجه برضو. بصوا شكله من جوه ازاي هش قوي، جميل جميل. ريحته بصوا يا ريتكم تشموا الريحه معايا، ريحته جميله جدا علشان طبعا الزبده اللي احنا مستخدمينها فيه، فطالع جميل قوي. عايزاكم تجربوا الوصفه ان شاء الله وتكتبوا لي رايكم في التعليقات، وعايزه لايكات على الفيديو. واعملوا بقى كل المخبوزات والوصفات اللي انا هسيبها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وبرحب بكل المشتركين الجداد معايا، شرفتوني وحابه اسمع تعليقاتكم وارائكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.